السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم اللوبيا الخضراء في ال four. دروك راني غليتها مليح وكنت درت لها قرصة تاع الملح. درك ندير الزيت في المقله ونخليها. بسم الله. درك نقليها مليح ونجيب 3 حبات، 4 حبات تاع زروديه، وندير معاها البصل. البصل يعني يكون مكركجه تاع هكا. دروك قطعت الزروديه. دوك نحكم الدجاج، غادي ندير فيه البصل وندير فيه التوابل تاع، دوك ندير فيه الزيت، الملح، الزروديه والبصل. دروك انا غادي راهي تقلي فيه. بسم الله. دوك نديرها في الماء ودروك والدجاج هذا اللاني متكاته نديره حتى هو هنا. هكذا. وهادو المتوك اللي مسكت بيهم تاع الدجاج حتى هما نضيفهم. وغادي نزيد دروك زوج مكعبات تاع jambon ونزيد عليها الزبدة ونديرها وندير معاها كاس تاع ماء وندير معاها الماء. donc درت زوج مكعبات تاع jambon ودرت معاها التوابل تاع الدجاج ودرت معاهم دروك الكاس تاع الماء، ودروك درتها في الفوق ودرت معاها الماء وبعديها زدت معاها الثوم. هذه هي اللوبيا ماشطو اللي حضرتها في ال four وحضرتها بالدجاج. قال لكم باللي سيوها ولا سيتوها تاكلوها بصحة. نقول لكم باللي سلام.